السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد معاكم دكتور سامي الغندور KBT سنتر. النهارده يا جماعة هنتكلم عن موضوع خاص بطيور الزينة. في ناس كتير بتحب تربي طيور زينة، بغبغانات بقى وكناريات وكربانات وحاجات زي كده. طبعا في حاجات زي الجاسكو والحاجات دي، يعني الحاجات العالية دي في ليها برضو زبون، لكن المشكلة اللي بتقابلني انا عاوز اختار مكمل غذائي خاص بحيواني الاليف، الطير بتاعي او طير الزينة بتاعي. ايه هو ازاي اختار الفيتامينات المناسبة للطير بتاعي؟ بصوا يا جماعة، او في السوق حاجات كتير جدا، في حاجات مستوردة، في حاجات زولكس، في حاجات زولكس دي فرنسية، وفي حاجات فيرسلاجا، وفي يعني في ايتون، في حاجات كتير. يعني افضل حاجه انا اتعاملت معاها او اشتغلت بيها هي الفيرسلاجا. تيجي رغبات زي كده. الفيرسلاجا دي من انظف الحاجات واحسن الشركات، هي شركه بلجيكي محترمه جدا في المكملات الغذائيه الخاصه بطيور الزينه. في عامله الشركه دي عامله حاجه حلوه جدا، عامله يعني تركيبه لكل بتعتمد على الهدف من الفيتامين نفسه. فمثلا عندنا حاجه اسمها الفيرتي فيت، طبعا هو الكاميرا جايباه بالشالوب. الفيرتي فيت ده مثلا عشان خاطر الخصوبه، بستخدمه في حاله ان في مشاكل عندي في خصوبه الذكر او الانثى. فعلا اثبت نتائج كويسه جدا في تحسين الخطوبه بالنسبه للذكر والانثى. في حاجه اسمها الأومني فيت ده خاص ده مقوي عام ورافع مناعة، وبرضه بيزود الوزن. في يا جماعة بقى ليه المركب الثالث اللي هو الميوتا فيت. شايفين الميوتا فيت ده من الفيرسلاجا، ده عشان الريش، وده يعني رهيب جدا في موضوع الريش. يعني من الحاجات اللي لقينا ان هي ايه جامدة جدا في موضوع الريش، متعوض الريش وبتساعد في موضوع التريش بنسبة كبيرة جدا. وفي عندي بقى مركب جامع شامل اللي هو الاوبتي، حاجه اسمها الاوبتي بريد. ده فظيع جدا، في مينرال وفي احماض امينيه وفي الوزن، يعني تقدر تقول عليه كده مركب شامل جامع لكل الحاجات اللي بيحتاجها الطير. وده عاده بيجي نص كيلو، بنستخدمه في الفلوكس في الاسراب الكبيره. وفي برضه حاجه اسمها الكالسيلوكس من الفيرسلاجا، برضه كويسه جدا. وحاجه اسمها الاورو دايجست ده من الحاجات اللي بتحسن الهضم بشكل كبير جدا. وهوريكم برضه ايه، هوريكم منتجات، منتج برضه ليهم، هما ليهم برضه عندهم اعواد وحاجات زي كده، اعواد عسل وكلام زي كده. بس من الحاجات برضه مميزه ليهم جدا البخاخ ده يا جماعة، ده بخاخ اسمه نو بيك يا جماعة. ده بخاخ عشان نتف الريش، ومن احسن وافضل وانضف البخاخات الخاصة بنتف الريش. في النهاية انتوا ممكن تحصلوا الاماكن اللي ممكن هتحصلوها في اي متجر حيوانات اليفة، او هتحصلوها في اي صيدلية حيوانات اليفة، او هتحصلوها في على الانترنت من خلال الطلب من خلال فيرسلاجا. ممكن تطلب منها مباشرة. الماركة بلجيكي مضمونة، وانا يعني اثق فيها بنسبة 100% وجربتها يعني. تمام، شكرا ليكم. ما تنسوش متابعة صفحتنا، وان شاء الله باذن الله مع فيديو جديد المرة الجاية ان شاء الله هنبقى برضه عن طيور زينة. شكرا جزيلا، دكتور سامي الغندور.